في سنة 2015 انتشر هاشتاج على موقع تويتر اكس حاليا بيقول كذبة كنت مصدقها وانت صغير. ولما الهاشتاج او البوست ده انتشر اتفاعل ناس كتير جدا عليه، والغريب بقى ان الخرافات اللي كانوا مصدقينها متشابهة جدا مع ناس كتير. بس يا ترى كلنا فعلا كان عندنا نفس الخرافات؟ كلنا واحنا صغيرين كنا مصدقين مجموعة من الخرافات، ولما كبرنا فضلنا بقى نضحك ونقول ازاي كنا مصدقين الخرافات دي. ما هو أكيد الحاجات اللي كنا مصدقينها واحنا صغيرين أثرت علينا واحنا كبار، لكن في وقتنا الحالي أطفال العصر ده ما عندهمش خرافات زي اللي كانت عندنا أيام زمان، وده طبعا بفضل الإنترنت ووسائل الاتصالات الحديثة. وعلى قد ما هي ميزة إن هي بتفتح عقولهم، على قد ما هي مليانة سلبيات. لكن ده مش موضوع حلقتنا النهاردة، ويمكن نتكلم فيه في الحلقة دي مثلا، أو الحاجة دي في حاجة تانية يعني، أو في حلقة تانية. لكن النهاردة هنعمل عملية كده معينة ونرجع بالزمن لورا ونفتكر أيام الطفولة بتاعتنا عشان نضحك مع بعض شوية. وعاوزكم انتوا كمان بعد ما تسمعوا الحلقة تكتبوا لي في الكومنتات الحاجات اللي كنتم مصدقينها زمان وطلعت خرافات. وقبل ما نبدأ حلقتنا بقى ما تنساش انك تعمل لايك للفيديو، تشترك في القناة لو انت لسه مش مشترك وأول مرة تسمعنا، وكمان تفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وتحضر كل الحلقات في كهفنا المرة دي. نبتدي بقى حلقة النهاردة ونقول بسم الله، يلا بينا نبدأ. من أشهر خرافات أيام الطفولة هي لما الممثلين بيموتوا في الأفلام. وقتها كنا بنسأل نفسنا هم بيموتوا فعلا في الحقيقة؟ أصلنا كنا بنبقى مندمجين جدا مع الشخصيات لدرجة إن احنا كنا بنصدق إن هم لما بيموتوا في الفيلم أو المسلسل بيموتوا حقيقي، لدرجة إن احنا كنا بنعيط عليهم. لكن بعدها بنتفاجئ لما الممثل بيظهر تاني في فيلم أو مسلسل تاني، وساعتها بنفضل نقول بقى طب إزاي؟ ما هو كان مات في العمل اللي قبل ده. لكن لما أهلنا بيفهمون إن هو مجرد تمثيل بنبتدي نقتنع، لكن برضو بيبقى جوانا إحساس إن هو مات فعلا. طب أنا فاكر في مرة لما شفت فيلم عفريتة إسماعيل ياسين، بس كنت فاكر وقتها إن العفريتة دي ميتة بجد. وقتها أنا كنت مبهور قوي إن هي إزاي ميتة وبتظهر له يعني. وبعد ما عرفت إن ده تمثيل انبهرت، استغربت أكتر في نفس الوقت. وبرضو من ضمن الخرافات اللي كنا مصدقينها إننا ممكن ندخل جوه التلفزيون ونقعد مع الممثلين والمذيعين، وكنا فاكرين كمان ان احنا لو كسرنا ازاز الشاشة ده هنقدر ندخل جوه التلفزيون بسهولة ونعيش مع الممثلين دول ونتكلم معاهم. ومن سذاجتنا اكتر كنا فاكرين ان الناس اللي جوه التلفزيون دول قريبين مننا جدا، مش في مكان بعيد عننا. يعني مثلا بيمثلوا في مدينة الانتاج الاعلامي، ولا مثلا بيظهروا عن طريق القمر الصناعي. احنا كنا عايشين طفولة بريئة قوي، طفولة يا ريتها ترجع تاني، يا ريت ما نشيلش الهم بتاع دلوقتي. من الخرافات المضحكة بقى برضو لمبة التلاجة. كان في استغراب رهيب جدا بيننا وبين لمبة التلاجة، يعني ازاي يعني لمبة التلاجة بتقفل لما بتقفل باب التلاجة وبتفتح اول لما بتفتح باب التلاجة؟ وعشان نتأكد بقى من الموضوع ده كنا بنفتح باب التلاجة بشويش ونشوف اللمبة بتاعت التلاجة هتنور ولا لا. وقتها كنا فاكرين ان التلاجة عندها عيون بتراقبنا، يعني اول لما بتشوفنا بنفتح بابها بتقوم منور لنا كده اللمبة بتاعتها. بس لما كبرنا وبقينا بنفتكر الخرافات دي بقينا بنضحك. ده مش بعيد كمان ان حد مننا بقى يجرب يفتح التلاجة دلوقتي ويفتكر الذكريات بتاعته ويفضل يضحك. طب مين فينا هو صغير ما كانش بيحب كرتون بينوكيو وكان متأثر بيه كمان؟ ولو مش فاكره انا هفكرك بيه. بينوكيو هو اللعبة اللي اخترعها الراجل العجوز وتحول لطفل حقيقي، وبمجرد ما كان بيكذب كانت مناخيره بتكبر. والشخصية دي جسدها أحمد مكي في مسلسل الكبير قوي في رمضان السنة دي، يعني لما كان بيكذب كانت مناخيره بتكبر. المهم واحنا صغيرين كنا فاكرين قوي ان احنا لما نكذب مناخيرنا هتكبر زي بونيكيو ده. ساعات كان في مجموعة من الأهالي بيخوفوا ولادهم وبيقنعوهم ان مناخيرهم هتكبر زي بونيكيو كده. وساعات كتير كمان كنا بنخاف ان احنا نكذب عشان مناخيرنا ما تطولش بصراحة. لكن عشان احنا مش أطفال غبية كنا بمجرد ما بنكذب ونكتشف ان مناخيرنا ما بتطولش كنا بنكذب عادي بعد كده ونكمل. ده ساعات كمان كنا بنتفنن في الكذب ونفتكر بقى ان احنا عمرنا ما حد هيكشفنا. ومن ضمن الخرافات الساذجة قوي ان احنا لما كنا بنشوف صور ابونا وامنا بفستان الفرح كنا بنسألهم احنا كنا فين ساعة الفرح ده، وبنزعل وبنعيط كمان لما بنسألهم
ليه ما خدتوناش وكنا بنشوف اطفال تانية في الافراح. وكان في اطفال مننا بيفتكروا ان هم مستخبيين ورا فستان امهم وفاكرين ان هم كانوا موجودين وقتها. ومن الخرافات اللي كانت مرتبطه بالجواز برضو ان احنا كنا فاكرين ان بمجرد ما الاب والام بيعملوا فرح الام بتحمل على طول كده وبيجي الطفل صغير. كنا بنعتقد كده عشان احنا كنا اطفال ومش فاهمين حاجه. اما بقى لما كنا بنشوف فيلم ابيض واسود كنا بنبقى فاكرين ان افلام دي مش ابيض واسود عشان زمان الامكانيات مثلا كانت ضعيفه في التصوير، لا، احنا كنا بنبقى فاكرين ان ده العالم بتاعهم وان الحياه زمان كانت عباره عن ابيض واسود. وبسبب كده كان بيبقى عندنا فضول كبير قوي ان احنا نعيش في العالم بتاعهم، واللي كان بيخلينا نفتكر كده ان احنا كنا بنشوف صور جدودنا زمان وهي برضو بالابيض والاسود، فكنا بنفتكر ان حياتهم كانت عباره عن ابيض واسود وما فيهاش الوان اصلا. بس لما عرفنا ان هم كانوا عايشين في الوان زينا كده كان بيحصل لنا حاله من الذهول لحد لما بنستوعب ان ده فعلا حقيقي. اما بقى الخرافه اللي كانت مسؤوله عنها الام فهي خرافه ان احنا لما بناكل هنكبر بسرعه، والخرافه دي كانت الامهات بيقنعوني بيها لما ما كناش بناكل، زي مثلا لو بناكل اكل مش صحي زي البطاطس، الشيبسي، الحلويات وغيرها. واكبر دليل على كده اغنيه هم النم، الاغنيه اللي غنتها الفنانه عفاف راضي، واللي كانت سبب في ان امهاتنا تغني لنا الاغنيه دي عشان ناكل. ويمكن كمان يكون ده سبب رئيسي جدا ان احنا زدنا في الوزن وبقينا نحاول نعمل دايت طول الوقت بسبب الخرافه اللي اتحولت لعقده. ومن ضمن الخرافات برضو كانت خرافه الطياره اللي بتطير في السماء وكان حجمها صغير قوي. كلنا كنا بنستغرب ازاي الطياره صغيره كده وشايله عدد كبير من الركاب، لكن اكيد طبعا كان حد من اهلنا كان بيفهمنا ان الحاجات دي شكلها من بعيد بيبقى صغير. ده غير كمان الافلام والمسلسلات اللي اكيد وضحت لنا الشكل الحقيقي للطيارات. ومن الخرافات برضو اللي كلنا كان نفسنا تتحول لحقيقة وهي ان احنا ليه ما نرسمش فلوس ونشتري بيها اللي احنا عايزينه. واكيد كلنا ولحد دلوقتي بنطبع الفلوس الفضة او بنحاول نرسم فلوس كده في وقت فراغنا. وطبعا لما كبرنا عرفنا ان تزوير الفلوس جريمة بيعاقب عليها القانون. ولكن ورغم كده الا ان احنا نفسنا الموضوع ده يتحول لحقيقة. وفي ناس كتير طبعا بتفضل تفكر وتتخيل يا لو لقيت الشنطة اللي فيها مش عارف كام مليون دولار، ويتخيل وهو قاعد مع نفسه هشتري مش عارف ايه وهعمل مش عارف ايه، ونعيش في الخرافات بتاعتنا دي ونصدقها من واحنا صغيرين لحد لما كبرنا. اما بقى الهاشتاج اللي اتكلمنا عليه في بداية الحلقة، فتعالوا اقول لكم الناس قالت ايه عن الخرافات اللي كانوا مصدقينها من هم صغيرين. واحد قال ان هو كان فاكر ان امه عندها عين ورا راسها، يعني عندها عين تانية بتشوفوا بيها وهي مديه ظهرها. بصراحة هو حقه ان هو يفتكر كده. احنا كلنا كنا بنبقى مستغربين جدا امنا بتبقى عارفة ازاي احنا بنعمل ايه اصلا من غير ما تبص علينا يعني. واحدة تانية قالت ان هي كانت بتغطي رجليها وهي نايمة عشان كانت فاكرة ان العفريت هيطلع من تحت السرير وياكل رجليها. يعني كلنا بصراحة فكرنا في كده، انا شخصيا كنت بفكر في حاجات زي كده. والصراحة كلنا كنا فاكرين ان الخرافة دي صح يعني. واحد تاني قال ان هو كان بيعتقد ان هو لما ياكل سمك مع لبن هيجيله تسمم، لكن حد من المدرسين صحح له المعلومة دي بعد كده. واحد تاني شارك في الهاشتاج وقال ان هو كان فاكر وهو صغير ان هو يقدر يتزحلق على قوس قزح، وكان بيتمنى ان هو يكبر عشان اهله يسيبوه وقت لما الدنيا مثلا تمطر ويستنى قوس قزح ده ويتزحلق عليه. واحد تاني كان بيقول ان هو كان فاكر ان هو عايش بينتمي لكوكب تاني غير كوكب الارض. كل الخرافات اللي اتكلمنا عنها دي في حلقتنا النهاردة اكيد وانت صغير كان عندك خرافة زيها مثلا، او يمكن خرافات تانية مختلفة عنها. وعشان كده هستنى رأيكم وكلامكم في التعليقات عشان تقولولي ايه هي الخرافات اللي مريت بيها في طفولتك. وما تنساش انك تعمل لايك للفيديو وتشترك كمان في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. بشكركم شكرا جزيلا. كده تكون انتهت حلقة النهاردة وحكاية النهاردة وتقرير النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. السلام عليكم.